بهذا الذكر لو اجتمعت كل شياطين الجن والإنس من أجل أن يضروك أو يؤذوك فوالله لن يستطيعوا ذلك ما دمت تحافظ على هذا الذكر ولو مرة واحدة في كل يوم. وقبل أن نتعرف على هذا الذكر رجاء زينوا التعليقات بكثرة الصلاة والسلام على الحبيب صلى الله عليه وسلم، فمن صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10. أحبابي الكرام، هذا الذكر الذي معنا نجى الله عز وجل به نبيه صلى الله عليه وسلم لما اجتمعت كل الشياطين من أجل أن يؤذوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورد في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم جاءت إليه كل الشياطين من كل الأودية ومن كل الجبال، وعلى رأسهم شيطان معه شعلة من النار يريد أن يحرق بها وجه النبي صلى الله عليه وسلم، فأرسل الله عز وجل جبريل عليه السلام. وفي هذا الحديث رسالة عظيمة لكل واحد منا، وهي أنك ما دمت مع الله فلن يستطيع أحد أن يضرك أو يؤذيك بشيء، لأن الله عز وجل يدافع عنك كما قال تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. فالله عز وجل أرسل جبريل عليه السلام بهذا الذكر العظيم، فقال جبريل: قل يا محمد أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وبعد أن قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الذكر نجاه الله منهم وهزمهم ورد كيدهم في نحورهم، وانطفأت شعلة النار التي كانت بيد الشيطان. فعليكم بهذا الذكر العظيم، حصنوا به أنفسكم وأهليكم وأولادكم ولو مرة واحدة في كل يوم.